دات السوليمه. شوفني كيفاش راح ندير له اللقطة، راح ندير لي casting. شوفني ها. الحب ليس بالسنارات بوجوه البخس. كبار وجايحين على بالك. Les affaires كبار راهم يدوروا في القهوة عندي هنايا. رئيس تاع الامريكان، رئيس تاع العالم، حاكم حكومة الدنيا كاع. داو les affaires. اسكت، كي بدات تحلاك تهضر. حط الشيبس. يما فهمتيني ولا لا؟ لا راح نستبيت ان شاء الله. What. ترمشي لها كامل je pense مور العيد الكبير يخرج. صاحبي تزيد دقيقة تهضر راح نضربك officiel. هام les affaires يا وليدي. علاش القلوب قساحو غير اللي يقول لك من عندي يا فلان بابا. اكل الملفاي هبل الشيخ. يا.